ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. اللهم ابطل السحر التفريق، اللهم ابطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم ابطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم ابطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم ابطل السحر التفريق بين الزوجين اللهم ابطل السحر الطلاق، اللهم ابطل السحر الطلاق والوسوسة اللهم ابطل السحر الطلاق والوسوسة، اللهم ابطل السحر التفريق، اللهم ابطل السحر التفريق، اللهم ابطل السحر، اللهم حل كل عقد في الأرحام اللهم حل كل عقد في الأرحام، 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 اللهم حل كل عقد في الأرحام